شباب ما يبقاش ويموت العطاش. والله ينصر. نوى الله ينصرو ليه لينا ويطول عمره. يا ولدي يا شحيبي، هذه تهلاها شرينا ولا الفيصلينا وعلمنا ما ذلينا وعملونا كويس. تاعنا وكل المغربيات، نعود إلى تاهلة مع ترمحالة ومجموعة أخرى، مجموعة محمد الشاهد رويشة الأكبرين. لانه واحد العدد كبير منا يستحق هذا الشيء هذا، وخصنا يكون عندنا مهرجان كبير. هذه الدورة الاولى ان شاء الله، وخصنا نتواعدوا ما بيناتنا على اننا ننجحوها باش يكون عندنا دوره ثانية ودوره ثالثة ودوره 20 و40 و100. علاش لا؟ مزيان. هذه المناسبة كذلك ما تفوتناش المناسبة كمنظمين كاملين، لجنة تنظيميه، على اننا نشكروا السلطات المحلية اللي كتسهل لنا العملية ديال التنظيم. كذلك نحييو المجلس البلدي ديال تالا اللي دار عمل جبار وكبير باش هذا الشيء يكون عندنا في المنطقة ديالنا. وكنحييو كذلك جميع les bénévoles، المتطوعين والمتطوعات اللي كيقترحوا نفسهم على انهم يكونوا منظمين ومنظمات معنا، وهما كثار. هذا مهم كثير على انه باش كيجيونا الشباب وكيقولوا لنا بغينا نكونوا متطوعين ومتطوعات معكم، هذا كيخلينا نفرحوا لانه ابناء تالا كلهم عوالين على انهم ينجحوا هذا الحفل، وهذا مهم جدا. كنحييو كذلك الضيوف ديالنا اللي جاوا اليوم من صحافة. كنحييو وكالة المغرب العربي للانباء، كنحييو القناة الامازيغيه، كنحييو كذلك الناس اللي غيجيو غدا، قناة العربي الجديد ونسمه، وكنحييو كذلك كل الصحفيين اللي غيلتحقوا بنا في الغد ان شاء الله. كنحييو كذلك الصحافة المحلية اللي كتتابع معنا المهرجان ديالنا والملتقى ديالنا الثقافي. كنحييو اللي كيديروا معنا الندوات، المؤطرين والاساتذه الباحثين. كنحييو كذلك كل الذين يشتغلون، الاطر ديال المجلس البلدي اللي هما كيشتغلوا من 8 ديال الصباح حتى ل 11 الليل وهما كيجريو. هادو بغيت لكم عافاكم تصفقوا عليهم كاملين لانهم كيستحقوا. شكرا بزاف. حاجة وحيده، انا باغي ندعيكم انه عندنا يومين اخرى مازال كاينه. هاد اليومين بغينا فيها كاملين، ولاد تاهله وبنات تاهله، كلنا نتجندوا على انه هاد اليومين اللي جاية تكون عندنا مهمة باش نبينوا لجميع الناس على انه حنا متحضرين، على انه حنا فاهمين، وعلى انه نديروا un festival ونقدوا به، وعلى انه غادي نديروا تنظيم ديال اشياء اخرى اكبر واهم، وهذا ما على ابناء تاهله بكبير. هادشي كله خصنا نكونوا كاملين فيه يد في يد. راه كتعرفوا اليد الواحدة لا تصفق.